والله ما كنا نلعب على كاس، اقسم بالله العلي العظيم كنا نلعب على انهاء الطائفية. عوائلنا تكتلت، شعبنا وناسنا واهالينا، ما فكرنا بانفسنا، والله فكرنا بالشعب. صح. بالرسائل اللي تجينا، بالتليفونات اللي تجينا، وكل يوم واحد مستشهد. صح. لو بانفجار لو مقتول، ما فكرنا بغير هذا. صح. الله وفقنا لاجل هالشعب هذا. دعاء الناس. والله لاجل هالشعب هذا دماء طاهرة راحت. نهينا، احنا نهينا، ترى احنا مو لعبنا ضد المنتخب السعودي، نكون واقعيين، احنا نهينا، يعني لعبنا ضد طائفية داخل العراق، نهيناها. كانت تحمل على اجتافنا، مو بالسهولة نقضي عليها. صحيح. ناس عمالقة، سياسيين، دول خارجية، ما قدروا ينهون هذا الموضوع. صحيح. نهيناها ب90 دقيقة، قتال، حب البعض، مع بعض، اصرار، عزيمة، روح قتالية بداخلنا، قدرنا انه نحقق شيء ما حققته ناس هواية من السياسيين. اتمنى انه هاي المشاعر، اتمنى انه هاي الروح تكون موجودة لاجل هاي الناس، لاجل الشارع الرياضي، لاجل رياضينا، لاجل تاريخكم، لاجل تاريخ العراق. 40 سنة لا تضيفونا تصير 44. يعني اريد احكيها بالعامية، لا تضيفونا، احلفكم كل قطرة شهيد وقعت. كافي، خل نفرح، خل يفرح هذا الشارع خطيه، تاذينا والله تاذينا. هسه احنا ما نريد حتى نحلل ولا نريد نتواجد بالسعودية، نريد نرقص، نريد نفرح، نريد نغني، نريد نطلع بالشوارع ويا العالم. ملينا من الحسرات اللي بداخلنا. يا اخي والله شعب يستاهل. اي والله. والله وانتم تستاهلون. لاعبين على مستوى عالي، لاعبين اسماء، لاعبين مهاريين، لاعبين تستاهلون مي العين. بس اريد منكم تفرحونا بهال 90 دقيقة. ان شاء.